عسلامة الناس الكل، نعرف بروحي، اسمي شهاب الزويري، votre prof d'informatique pendant cette révision. Aussi je suis instructeur في lycéna.tn، ال plateforme éducative اللي تلقاو فيها اللي حاجتكم بيه الكل concernant la révision de bac de A jusqu'à Z. Aussi je suis youtubeur، تلقاوني على ال chaîne YouTube نتاعي مامي مايند، وين تلقاو les vidéos de révision d'informatique اللي تستحقوا الكل في ال informatique، تلقاوها في ال chaîne هذيك، donc abonnez-vous. Concernant la révision تاعنا يا جماعه، باش تكون متركزه principalement على ال pratique. ال informatique حضر له بال pratique، كي تخدم على logiciel غاديكا وين تتعلم. هذاك علاش principalement احنا باش نصلحوا 5 bacs، donc باش نصلحوا خمسة باكات pratiques وين قاعد تتعلم تستعمل les logiciels اللي حاجتك بهم الكل، وفرد وقت تكون صلحت اكثر من bac، du coup تكون حاضر 100% لل bac pratique نتاعك. وفي نفس الوقت باش نصلحوا زاده devoir théorique، وهكاك زاده تكون حاضر concernant ال pratique وال théorique فرد وقت. الحكاية كلها 6 ل7 سوايع الكل في الكل، تصليح متاع باكات، وفي نفس الوقت نفسر en détail كل شيء، وبالتالي تكون 100% حاضر بقدرة ربي لل bac pratique وال théorique concernant la matière informatique. اي يا جماعه، normalement حاضرين، donc كاستيك قهوتك، PC نتاعك، البيرو نتاعك، والقاعدة قدام ال plateforme lycéna.tn، and let's go.